كنت قد أجريت حوارا مع الموسيقار الكبير والفنان المبدع موسيقار الأجيال محمد عبد الوهاب. سألته سؤال عن ذكرياته مع الفنان العظيم سيد درويش إمام الملحنين. قال لي الشيخ سيد درويش رآه في دمنهور. هو كان هرب بعد ما قرر والده انه يصبح شيخا ازهريا. ابوه كان عايزه يبقى شيخ في الازهر، لكن هو هرب والتحق بفرقة موسيقية. لكن هو هرب عشان كان عايز يغني لأنه كان بيحب الغنى. عرف إن في سيرك، وإن السيرك ده كان طالبين طفل يبقى عجيبة من العجائب إنه يطلع يغني بين فقرة السبع والفيل، وفعلا وافقوا عليه. وكان الشيخ سيد درويش قادم من الإسكندرية لمشاهدة السيرك، فسمعوا وهو بيغني. قال لهم هاتوا لي الطفل الصغير ده اللي بيغني. الغريب بقى ان الفنان الكبير محمد عبد الوهاب بيقول كان ضخم وطويل جدا، وقبله وقال له انت هتبقى ولد كويس جدا. بيقول انا ما نسيتش القول ده ابدا. طب لقيتها فرصه ان انا اساله. قلت له طب ايه رايك في الموسيقى بتاع سيد درويش؟ قال لي الموسيقى جاءت بعد ان ذهبت ايام موسيقى الشيخ سامح حجازي، كان لون جديد. بس الموسيقى بتاعت سيد درويش كان فيها مغالاة في التعبير. يعني كان لما ينقل حاجة للسقايين ينقلها بالكامل أو للجرسونات، كان لون جديد، بس الناس حست إن في شيء جديد. أنا حبيت أقول لك على جزء من حواري مع الفنان الكبير محمد عبد الوهاب موسيقار الأجيال. رحم الله كل المبدعين الذين أسعدونا بإبداعاتهم. تحياتي مع خالص التقدير وشكرا.